سفر أستير هو واحد من أعظم القصص التاريخية التي تمثل الشجاعة والحكمة والعناية الإلهية في مواجهة الظلم والخطر. القصة تقدم نموذجا رائعا لكيف يمكن لشخص واحد أن يقلب الموازين لصالح الخير بإيمانه وشجاعته. دعنا نتعمق في القصة بشكل أكبر مع التركيز على كل تفاصيلها. بداية القصة: عزل الملكة وشتي. في بداية السفر نقلنا إلى قصر الملك أحشويروش، ملك الإمبراطورية الفارسية الضخمة التي امتدت من الهند إلى إثيوبيا. أقام الملك وليمة ضخمة لجميع المسؤولين والشعب ليظهر عظمته وثروته. خلال الاحتفال طلب من الملكة وشتي الحضور أمام الضيوف لتظهر جمالها. وشتي رفضت ذلك، ربما حفاظا على كرامتها أو لأنها شعرت أن الطلب مهين لها كامرأة. غضب الملك بشدة من رفضها، واستشار مستشاريه الذين نصحوه بعزلها، ليس فقط لأنها عصت الملك، بل لتكون مثالا لجميع النساء في المملكة. هكذا انتهى عهد وشتي، وبدأ البحث عن ملكة جديدة. بعد عزل وشتي أمر الملك بجمع أجمل الفتيات من كل أنحاء الإمبراطورية. بينهن كانت أستير، فتاة يهودية يتيمة عاشت مع ابن عمها مردخاي الذي كان يهتم بها كوالدها. أستير كانت جميلة للغاية، لكن جمالها لم يكن سبب اختيارها فقط. كانت ذكية ومتواضعة، مما جعلها محبوبة من الجميع، وخاصة من الملك. اختار الملك أستير لتكون ملكته الجديدة، لكنها أخفت هويتها اليهودية بناء على نصيحة مردخاي. في الوقت نفسه ظهر في القصة شخصية هامان، أحد الوزراء الأقوياء في القصر. هامان كان رجلا مغرورا يحب أن ينحني الجميع له احتراما، لكن مردخاي الذي كان يعمل في القصر رفض الانحناء له، لأن مردخاي كان يهوديا ويؤمن أن الانحناء لا يكون إلا لله. غضب هامان جدا من مردخاي، وبدلا من الانتقام منه وحده قرر أن يبيد جميع اليهود في المملكة. أقنع الملك بإصدار مرسوم يقضي بقتل اليهود في يوم واحد، واستصدر الأوامر لتعمم على جميع المقاطعات. عندما سمع مردخاي بهذا القرار شعر برعب شديد. ارتدى ثياب الحداد وخرج إلى شوارع المدينة يبكي وينوح. أرسل رسالة إلى أستير يطلب منها التدخل لإنقاذ شعبها. في البداية شعرت أستير بالخوف، لأن القوانين في قصر الملك كانت صارمة. لا أحد يمكنه الدخول إلى الملك دون دعوة، حتى الملكة. الدخول دون إذن قد يعني الموت. لكن مردخاي حثها قائلا: من يدري، ربما وصلت إلى هذا المنصب الملكي لهذا الوقت تحديدا. بعد تفكير عميق وصلاة وصيام قررت أستير مواجهة الخطر. طلبت من جميع اليهود في المملكة أن يصوموا ويصلوا لأجلها لمدة 3 أيام. بعد انتهاء الصيام دخلت إلى الملك. الملك الذي أحب أستير مد لها عصاه الذهبية، مما يعني أنه سمح لها بالتحدث. طلبت أستير من الملك وهامان حضور وليمة أعدتها لهما. خلال الوليمة الأولى لم تكشف أستير عن طلبها مباشرة. بدلا من ذلك دعت الملك وهامان إلى وليمة أخرى في اليوم التالي. في الوليمة الثانية كشفت أستير عن هويتها اليهودية، وأخبرت الملك بأن هامان خطط لإبادتها مع شعبها. غضب الملك بشدة من هامان، وأمر بإعدامه فورا على المشنقة التي كان قد أعدها لهلاك مردخاي. رغم إعدام هامان لم يكن الخطر قد زال تماما. القانون الفارسي كان لا يلغى حتى بأمر الملك. لذلك أصدر الملك مرسوما جديدا يسمح لليهود بالدفاع عن أنفسهم ضد أي هجوم. عندما جاء اليوم المحدد تمكن اليهود من حماية أنفسهم والتغلب على أعدائهم. بعد هذا الانتصار العظيم قرر اليهود الاحتفال بهذا الحدث سنويا، وأطلقوا عليه اسم عيد الفوريم. يعتبر هذا العيد ذكرى للخلاص الذي حدث بفضل شجاعة أستير وتدبير مردخاي. الدروس المستفادة من القصة الأولى: الشجاعة في مواجهة الخطر.
أستير خاطرت بحياتها للدفاع عن شعبها، مما يظهر قوة الشجاعة والإيمان. المرة الثانية، حكمة التخطيط. أستير لم تتسرع في تصرفاتها، بل خططت بعناية لتكشف مؤامرة هامان. الثقة بالعناية الإلهية. رغم عدم ذكر اسم الله بشكل صريح في السفر، إلا أن القصة مليئة بالأحداث التي تعكس تدخل الله في الوقت المناسب. الرابع، الشر لا ينتصر. هامان الذي خطط للشر انتهى بنفس المكيدة التي أرادها للآخرين. قصة أستير ليست مجرد حكاية تاريخية، بل هي مثال حي على كيف يمكن للإيمان والشجاعة أن يغيرا مجرى الأحداث حتى في أحلك الظروف. أستير كانت فتاة عادية، لكن بمواقفها الشجاعة صارت رمزا للخلاص والأمل. سفر راعوث هو واحد من الأسفار القصيرة في العهد القديم، ويعتبر من أروع القصص في الكتاب المقدس. يتألف السفر من 4 أصحاحات، ويقدم لنا قصة راعوث المؤابية التي أصبحت جزءا من التاريخ المقدس من خلال إخلاصها وحبها. القصة ليست فقط تاريخية، بل تحمل دروسا روحية قيمة تتعلق بالإيمان، الإخلاص والتضحية. تبدأ القصة في زمن القضاة في إسرائيل، حيث كان هناك مجاعة في البلاد. في تلك الأوقات الصعبة، قرر رجل يدعى أليمالك من بيت لحم في يهوذا أن يهاجر مع زوجته نعمي وابنيهما هم محلون وكليون إلى مؤاب بحثا عن الطعام. كانت مؤاب أرضا غير يهودية، وارتبطت علاقات شعبها بالإسرائيليين بعدة صراعات تاريخية، ولكن أليمالك وعائلته قرروا اللجوء إليها. ومع مرور الوقت توفي أليمالك في مؤاب، مما ترك نعمي مع ابنيها اللذين تزوجا من امرأتين مؤابيتين، راعوث وأوربا. بعد فترة توفي الابنان أيضا، فوجدت نعمي نفسها أرملة مع ابنتيها اللتين فقدتا أزواجهما أيضا. في تلك اللحظات الصعبة قررت نعمي العودة إلى بيت لحم بعد أن سمعت أن المجاعة قد انتهت هناك. عندما أخبرت نعمي ابنتيها بأنها ستعود إلى وطنها، حاولت إقناعهما بالرجوع إلى بيوتهما في مؤاب. أوربا اختارت العودة إلى مؤاب، لكن راعوث رفضت أن تتركها وقررت أن تظل معها، قائلة كلمات مشهورة: أينما ذهبت أذهب، وأينما حللت أحل، شعبك شعبي وإلهك إلهي. هذه الكلمات تظهر عميق الإخلاص والوفاء التي كانت تتحلى به راعوث. لقد اختارت أن تلتزم بنعمي وأن تترك موطنها وعائلتها لتتبع إيمان الله في إسرائيل. بعد عودتهما إلى بيت لحم بدأتا حياة جديدة. قررت راعوث أن تبحث عن عمل لتوفير الغذاء لها ولنعمي، فذهبت إلى الحقول لجمع السنابل المتبقية بعد الحصاد، وهو ما كان شائعا في تلك الأيام للأرامل والمحتاجين. كانت الحقول التي عملت فيها مملوكة لرجل يدعى بوعز، وهو رجل غني من عائلة نعمي. لاحظ بوعز راعوث بينما كانت تعمل في الحقل وسأل عنها. عندما أخبره خدمه بأنها أرملة ووافقت على العمل في الحقول، أعجب بإخلاصها وحسن تعاملها مع حماتها. في اليوم التالي أمر بوعز عماله بأن يتركوا المزيد من السنابل لراعوث، وأن يعاملونها بلطف ويحموها أثناء العمل. راحت راعوث تشعر بالدهشة من هذا الكرم، وعادت إلى نعمي لتخبرها بما حدث. فقالت نعمي إن بوعز هو من أقاربها، وأنه من الممكن أن يتصرف كولي لها إذا كانت في حاجة إلى المساعدة. أصبح واضحا أن بوعز مهتم براعوث وأراد أن يقدم لها الدعم. في هذا الأصحاح قدمت نعمي لراعوث خطة ذكية تشجيعا لبوعز على الزواج منها. وصفت لها كيفية التوجه إلى الحقل بعد الحصاد، حيث يبيت بوعز قرب غنمه، ثم تكشف عن قدميه وتستلقي عند قدميه. هذا التصرف كان إشارة إلى طلب الزواج وفقا للقوانين اليهودية القديمة. راعوث نفذت الخطة بحذر، وعندما استيقظ بوعز ووجدها عند قدميه تفاجأ. لكن راعوث فسرت له طلبها بأن يكون وليها ويقوم بكفالتها والزواج منها، وذلك حسب تقاليد الشريعة. استجاب بوعز بلطف، وأوضح أنه سيكون سعيدا بذلك، لكنه أشار إلى أن هناك قريبا آخر أكثر قربا منه، وله الحق في الزواج منها أولا. أعجب بوعز بإخلاص راعوث ونواياها الطيبة، وقرر أن يتخذ الإجراءات اللازمة لحل المشكلة مع القريب الآخر.
أكد لرعوث أنه إذا لم يكن القريب الآخر مستعدا للزواج منها سيتولى هو هذه المهمة. ذهب بوعز إلى باب المدينة حيث كان يجتمع كبار القوم لحل النزاعات القانونية. جمع القريب الآخر الذي كان له الأولوية في الكفالة، وأوضح له بوعز وضع رعوث. عرض عليه شراء الممتلكات الخاصة بعائلة نعمي، وأيضا الزواج من رعوث. عندما علم القريب الآخر بأن الزواج من رعوث سيؤدي إلى بقاء اسم آل مالك في إسرائيل من خلال نسله، تراجع عن قراره وقال إنه لا يستطيع أن يتولى هذه المسؤولية. حينئذ قرر بوعز أن يتزوج من رعوث، وأمام شهود المدينة عقد بوعز الزواج مع رعوث التي أصبحت زوجته، وبارك الله زواجهما، فأثمر هذا الزواج عن مولد ابن اسمه عبيد. عبيد أصبح والدا لإيشاي الذي كان والدا للملك داود. الإخلاص والتضحية. تظهر القصة كيف أن رعوث وهي أرملة مؤابية اختارت أن تظل مع حماتها نعمي على الرغم من الصعوبات. إيمانها كان محوريا في تلك القصة، حيث لم تلتزم فقط بالعادات بل بالولاء والتضحية. الله يعمل في التفاصيل الصغيرة. رعوث لم تكن تبحث عن مكانة أو شهرة، بل كانت امرأة تعيش بإيمان ووفاء. قصتها تبرز كيف أن الله يمكن أن يستخدم الأشخاص البسطاء لتحقيق خطط عظيمة، فمجيء داود ملك إسرائيل كان نتيجة لقرارها البسيط بالإيمان والإخلاص. قيمة العائلة. السفر يظهر كيف أن الروابط الأسرية يمكن أن تكون مصدر قوة وسند. رعوث لم تترك حماتها رغم أنها كانت تتعرض للعديد من الصعوبات. العلاقة بين نعمي ورعوث تعد مثالا على المحبة والعناية المتبادلة. العدالة الإلهية. بوعز يمثل العدالة والرحمة في تعامله مع رعوث، حيث التزم بكل القوانين العرفية والشريعة في الزواج منها، مما يبرز كيفية تحقيق العدالة ضمن القيم الإلهية. البركة في النسل. سفر رعوث ينتهي بولادة عبيد الذي كان أول شخص في سلسلة النسب التي قادت إلى داود. هذه النهاية تشير إلى كيف أن الله يعمل عبر الأجيال ويحقق خططه الكبرى حتى عندما لا نرى الصورة كاملة في الوقت الحاضر. سفر رعوث هو قصة صغيرة تحمل في طياتها رسائل كبيرة حول الإيمان والإخلاص. تعلمنا هذه القصة أن الله يهتم بتفاصيل حياتنا، وأن الإيمان بالوفاء والعدالة يمكن أن يقود إلى بركات غير متوقعة. القيم التي قدمتها رعوث ونعمي وبوعز لا تزال تشكل مصادر إلهام للعديد من الأشخاص اليوم.